يتكلم، إذا تكلم التاريخ ننصت ونسمع. يقول حاتم الطائي رجل كريم، كان يقول العبيد اللي عنده: من جاءني بضيف أعتقته. الله أكبر. جيب لي ضيف، شوف الكرم، أضيفه وأكرمه. فما بالك بيتيم لتكون مع النبي عليه الصلاة والسلام في الجنة كهاتين. الله يجعلنا منهم. ولذلك الصدقة يا إخواني، يقولون أن عمر رضي الله عنه مرة كان على المنبر، فدخل عليه واحد فقير قال: يا عمر الخير جوزيت الجنة، أكسوا بنياتي وأمهن، أقسمت بالله لتفعلن. لا إله إلا الله. قال عمر: وإن لم أفعل؟ قال: لأمضين. قال: وإن مضيت ما يكون؟ قال: عنهن لتسألن يوم تكون الأعطيات منه، وموقف المسؤول بينهن إما إلى نار وإما إلى جنة. الله أكبر. فنزل عمر من على المنبر وطوى ثوبه بيده، ولحق ذلك الفقير قال: يا هذا تعال خذ هذا الثوب ليوم تكون الأعطيات منه، فوالله لا أملك ثوبا غيره. لا إله إلا الله. هذه يا إخواني اللي يعرف قيمة الصدقة، وأنه سوف يكون بهذه النفقة مصاحبا للنبي عليه الصلاة والسلام. فيه رجل حضرته المنية يوم قبيل أبو شباب الله يجعل والديه في الجنة، يقول كلمة، يقول: الواحد لا جاه الموت يتمنى أنه يتصدق. الرجل هذا يوم جاه الموت وجالسين أبناء حوله قال 3 كلمات. الكلمة الأولى قال: يا ليته كان بعيدا، ثم سكت وأبناءه ينظرون وش يقصد، ثم قال بعدها: يا ليته كان كاملا، لا إله إلا. ثم سكت، ثم قال في الثالثة: يا ليته كان جديدا. الأولى وش قال فيها؟ بعيد. يا ليته كان بعيد. والثانية يا ليته كان كامل. والثالث قال: يا ليته كان ايش؟ جديد. كان جديد. فالمهم الأبناء احتاروا وسألوا وش يقصد، ماذا يعني بكلماته، تركوا حتى رآه أحد أبنائه في المنام. توفى طبعا. يقول توفى بعد هذه الكلمات. رآه في المنام قال: يا أبي والله إني أراك في صورة حسنة، فماذا فعل الله بك؟ ثم أني أسألك عن ال3 التي قلتها قبيل موتك: يا ليته كان بعيدا، ويا ليته كان كاملا، ويا ليته كان جديدا. قال: لما جاني الموت وأقبلت علي الملائكة بالبشرى أني من أهل الجنة، لأن الله يقول: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. فيوم بشرت بالجنة رأيت مقعدي في الجنة، ورأيت قصري في الجنة، وأمام قصري على شرفات القصر 3 قصور. القصر الأول قلت: يا ربي من أين لي هذا القصر؟ قال: من الرجل الأعمى جارك، كنت تأخذه معك إلى المسجد، وكان المسجد خطوات قريبة، والأعمى لا يجد من يسوقه ويأخذ بيده إلى المسجد، فيقول: يا ليته كان بعيدا. المسجد يا ليته كان بعيد. إذا كان ربي معطيني هذا القصر والمسجد قريب، كيف بالخطوات لو كانت بعيدة؟ كيف بيعطيني ربي؟ وش النعيم اللي بيكرمني الله جل وعلا فيه؟ يقول: وأما كلمتي لكم يا ليته كان كاملا، يقول: خذيت لي رغيف خبز وأنا أمشي وإذا برجل يطلبني رغيف الخبز، قال: أعطني من هذا الخبز. يقول: فأخذت كسرة منه فناولته إياه، فأعطاني الله به بيتا في الجنة، فقلت: يا ليته كان كاملا، يا ليتني أعطيته القرص كامل، حتى أرى من عظيم صنع الله وكرم الله في عطاياه جل في علاه. يقول: وأما يا ليته كان جديدا، يقول: اشتريت ثوبا، أخذ ثوب جديد ولبس للعيد جديد. يقول: ثم أخذت ثوبي القديم وتصدقت به على فقير، فأعطاني الله به قصرا في الجنة، فقلت: يا ليته كان جديدا. كيف لو أعطيته كما قال الله: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. يا إخواني، يوم يتكلموا بعبد الله ويتكلمون الأخوة جميعا ونحن في هذه الصدقة كهاتين، ترى ما هو بقصر في الجنة، أعظم من القصر في الجنة صحبة محمد صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. اللهم صل على سيدنا محمد.